نعاود نسرحو شي شويه، ماشي بزاف. خاصني نحاول نسالي دغيا باش ندير الميك اب ديالي على خاطري وباش نشوف شنو غادي نلبس. كملت شعري مؤخرا كنديرو غير simple. دابا قلت ندير شويه، غنخليه، ما غاديش نطلق الصراحة هادو تا نلبس ونبغي نخرج، عاد ديك الساعة نطلقو. دابا غادي ندوزو الميك اب. غندير غير داكشي اللي مولفه كنديرو صافي. Hey guys، hey vloggy vlog، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صراحة توحشتكم، توحشت نصور معاكم وتوحشت ندير معاكم ميك اب. كنقول اليوم غدا غادي نصور، اليوم غدا غادي نرجعو. كنقول لوطي خاصنا نرجعو، خاصنا نرجعو. لوطي كيقول لي انا معاك، غير بداي وانا معاك. واليوم قررت انني نرجع لكم يوتيوب نصور معاكم. وعرفتوا شنو طرا لينا؟ طرا لنا، عرفتوا فاش كتحبسوا شي حاجة واحد المدة وكتجيكم صعيبة ترجعوا ليها؟ هادشي اللي طرا لينا. جاتنا ديك الرجعة صعيبة. عاوتاني غنبداو نحشمو في الفيديوهات من بعد ما كنا يلا تطلقنا وداكشي. It's okay، it's okay، كلشي داكشي غادي يتقاد، كلشي غادي يرجع. المهم هو اننا رجعنا الفيديوهات. قلت نوجد معاكم راسي، نديرو ميك اب باش نخرجوا، حيت غنخرج انا ولطفي. المهم انا déjà دايرة skin care ديالي، غادي نجرب هاد الجوج غير شي شويه، واحد هنا وواحد هنا، باش نقرر شنو اللي ان واحد فيهم غادي ندير. نسيت ما درتش sunscreen، بارد. عرفتي البنات، ما دابا فاش رجعت ما عرفتش راسي شنو غنقول، فاش غنهضر، فاش غنجمع. عرفت كتجي صعيبة صراحة ديك الرجعة من بعد مده. قلت بعدا نصور لكم مهم، وديك الساعة شوية بشوية غادي نرجع نهضر معاكم. عرفت لونو بحال غادي ال gris، بحال نشوفو هذا شنو نبان لكم. I think هذا، ياك هذا foundation. Let's go، eyebrows، let's go. نمسح هذا. شي شوي شويه، غير شويه، راه في الكاميرا ما كيبانش بحال المرايا، شوية ابيض عليا، ولكن نقاده اللون، كيبانش داك البيوضيه كيما كتبان في الكاميرا. شكون اللي تفرج في بيبر تشيلا؟ ميمكنش كيبان بحال شي قرن. غندير ال contour. ناري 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 ناري، مشكلة مع هاد الطويل. لا خويا، واش انا نبقى ويلي. ال contour غادي ندير هذا، هو راه foundation ولكن انا غادي ندير شوية ولا شويه. ديالي. ضروري خاصني نعاود نشري ال brushes صغيورين. ما عرفتش واش نمشي لمينيسو ولا فين نمشي، تنخرج ونمشي نشوف. الصراحة خاصني نعاود ناخد شي لعيبات. غادي ندير concealer ديال Tarte هنايا هنا. بان ما يبقاش ليا الوقت للضفاري صبغهم، ما عرفتش، محال محال، ماشي مشكل. غادي ندير هاد ال blush ديال Rare Beauty، غنخلطو مع واحد اخر فاتح. خاصني نزرب، غنبقى مقابله الاغاني، غنبقى هنايا. غنخلطو مع هذا، واخا كيجيني هو ناشف. ماشي بزاف، ولكن المهم داير بحال ال powder. انا عارفه غادي يبان لكم concealer بلي هكا كافي، ولكن غنزيد غير شي شوية غير نقيطه باش كيفاش نقول لكم، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، غير باش نزيد نضوي هنايا تحت عيني باش يبان الفرق بين ال concealer وبين ال blush، فهمتوني؟ ندير loose powder ديال Make Up For Ever. خاصني نشري حتى بحال هادو، بقات عندي غير هادي اللي كندير بها، ولكن ضروري خاصني نزيد. صراحة الناس ما عرفناش فين غادي نمشيو بحال ديما of course. ما عرفتش واش لطفي عارف شي بلاصة او لا، ولكن المهم انا خارجه وصافي. نسيت ما درتش contour powder. هذا ديال ميلاني غادي ندير به ال contour لنيفي، وهذا ديال كيكو غادي نديرو فوجي حيت فيه شوية ديال ال highlight. nose contour كنديرها بحال هادي حيت فهمتي رقيقه وطويلة، كتجيني ساهله في ال contour. هكا هكا وكندير حتى هنا هكا. حجباني الصراحة ما غاديش نعمرهم بزاف، ما بقاش كيعجبني نعمرهم بزاف بزاف. انا اصلا واخا ما كنتش كنعمرهم بزاف هما كيبانوا هكاك، حيت انا اصلا حجباني غلاط. دابا غنديرو ال blush، ندير هذا ديال سيفورا 06 06 هكا 06 وهكا 90، مهم pink pinkish. غادي ندير واحد ال blush واحد اخر ديال كايلي، هذا baby pink بحال شكل هذا ال blush الاول اللي درت creamy blush. هذا واخا تهرس ليا، واخا تهرس ندير هنا هنايا. غادي ندير highlight وهذا Rare Beauty هنايا. زوين، نشوف لي شي حاجة نلبسها معاه. نلبس هاد ال body في الكحل لتحت، نلبس واحد اللعيبة هادي كي ما جاتنيش صافي، ولقيت الحل هو هاد الجاكيت. دابا غادي ندير lipstick. Before you decide like ندير perfume. قولوا لي كيجاكم ميك اب شعري. وغادي ندير من هادي شي شوية، هادي خفيفة حتى هي كتعجبني fresh. نرجع داكشي بلاصتو. باش ما نلقاش الاسم. راه الزوايا غادي نخلي غير هادو ما نبدلهمش. هو لطفيشه، let's go. واحد، جوج. هو لطفي. Sorry. هي مناضة، كنا غادي نساو. ما تلفتي كوكا، كاينش الفرق. سلام، اخيرا. شنو فيها؟ جينا لهنايا الهيلتون باش ناكلو ونهضرو على خاطرنا بحال ديما. صافي، نحطو كاميرا ونحطو الماكله. اول بلاصة درنا فيها فيديو. آه، رجعنا لها. عاوتاني رجعنا، حيت لي شحال هادي درنا فيديو. آه، حشمانين. ما حشمناش انا. شويه، مالك؟ لا. يلا، هادشي فينا الجوع، غادي ناكلو ولكن غنصورو بكاميرا ماشي بتليفون، غنحطو كاميرا. بلاصة زوينة. بلاصة مضوية زوينة. شو كتبان أجي ما يبانش لك. لا. علاش قلت لكم بلاصة مضوية ويضحك عليا؟ لا، زعما هنايا مضوية ماشي بحال. بلاصة مضويه. نجلسو هنا ولا هنا؟ هنا أحسن. انا فيما كنجي لهنايا كنبقى نخاف مني، ضروري نقلب. هذاك ولا؟ الكاميرا، غنصورو بالكاميرا، نكملو بها. راه ما يتسمع الصوت. عرفت. تسمع الصوت واقيلا ديال الكاميرا بلا هادي. اه، ولكن خاصنا نقادوها. ناري، هادو الحشرات اللي كيتجمعوا. انا ما حشرة. كيجري على القطور. حسنا، مشينا تحلينا، مشينا نبقاو هنايا باش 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 باش. انا غنشوف كي غادي ناكتيفي المايك. هاربين من الناموس، غنمشيو لبلاصه فين اختي رانا هاربه. انا ما عنديش مع الناموس، ما عنديش مع الحشرات. انت شحال ديال القطوط كاينين هنايا؟ زيدي. خصوصي الا شمو عندكم الماكلة قفرتوها. صب شدي ندير. لا، ما تخافش. يلا، let's go. سد هاي. كجبن كبير. مزيان، شوف. صافي. انا بغيت غير ناكل، واش جاني الاخر واخيرا واخيرا رجعنا كنصور. باقي ما رجعناش. يلا دابا، زعما على دابا. عاودنا رجعنا لنفس البلاصه. آه، اللي صورنا فيها اول مره. ما تبينيش بيبسي. زعما. جبتيهم لهنايا كتقولوا لهم اخيرا صافي بديت كتاكل. فهمت الضرب. عرفتو من امتى كنقولوا غادي نرجعو نصورو، كل مرة كنقولوا غنرجعو. عرفتي المشكلة اللي نموت والله تنموت، المشكلة اللي طرات لينا هي ان حبسنا واحد المدة باش بغينا نرجعو جاتنا صعيبة نرجعو. جات صعيبة اخي. المهم جات صعيبة. دابا ردني انا اللي جاتني صعيبة حيت انا اللي كنبدا الفيديو، وهي راه بصح انا اللي كنوجد ليه، زعما انا اللي كنوجد ليه داكشي علاش. ولكن المهم ماشي خصناش نعاودو. واحد بقيت راه فكرات باغا تحبس. قلتها اليوم فكرت نحبس الفيديو. قلت ما كاينلاش. علاش شنو طالع؟ قلت لها كاميرا عطاها ليا باش نبقى نستريمي بها. قلت لها كاميرا تبقى عندي زعما باش نبقى نستريمي بها. صافي انت ما بقيتيش زعما كتبغي تصوري حيت مع التليفون فهمتيني دابا كيصور ويشهيني مع التليفون دابا بحال خدات التليفون ونساه فهمتيني نساه في الكاميرا زعما. لا والله والله حتى بصح صافي عطاتها ليا، ما عطاتها ليا بحال هكا وتقول لي الغد ليه كنتي بالك رجع قلت لي اش بالك رجعوا الفيديوهات. حسيتيني باش خرجت عافية غبت هيلدون هو داك ال calm place ديالنا اللي كنبغيو نتكالمو كنهربو ليه. هي ماشي على calm place، ولكن انت حتى كيفاش ماشي على calm place، ولكن حتى كيفاش هو زعما كتجي في البلاص كترتاح، ماشي بحال فاش كتبقى شي بلايص عامرين شحال من حاجة ما كترتاحش ما تبقى تهضر وتصور. واخا تكونوا مولفين الكاميرا غتجيكم شوية الا كانت الدنيا عامرة ما عرفتش. حسب يمكن على حسب الولف. الا قلت لكم ما فاطر ما بغيتي ما ندير كاسكروط ما حتى شي حاجة. اول وجبة عندي اليوم يلا. انت حيت كيجي من الخدمة كيلعب. قول ما عرفتش نجي من الخدمة كنلعب. كيفيق بكري والله. OK تبقى فيه ماشي كي كدير ماشي شوية. هاد الصغيرة غضربها هادي. هادي sauce barbecue ياك صورت معاهم في الدار، طيبت شعري، درت ميك اب، واخا مبقاش ليا الوقت نتفرج. متنساوش تقولوا لنا شنو تبغاو الفيديوهات الجايين، شنو نصوروا لكم، عطونا ideas يبقاو لينا في بالنا. دابا المشكلة كطرا لينا حنايا هو دابا كنديرو plan حنا خارجين صافي غير اليوم او غدا ولا المهم غنخرجو، كنخرجو حنا في الطريق فين نمشي كنعرفوش فين باغيين نمشيو. انا كندور عندها كنقول لها فين نمشيو، هي كتقول لي ما شوف انت فين نمشيو وانا فين نمشيو، وهي قول لي انت فين نمشيو انا فين نمشيو، كنبقاو فين نمشيو فين نمشيو فين نمشيو فين نمشيو، كنضيعو الوقت تنضيعو الوقت. كنلقاو راسنا بعض المرات كنعاودو نفس الحاجة حيت ما عرفناش فين نمشيو. ان شاء الله نبقاو plan قبل من الوقت. عرفتي الخطوط ولاو كيتجمعو شوية بشوية، هنا كاينين الخطوط بزاف. شوف راه ويلي سير سير شنو كتسمى صافي. ستوب. هذا. اللوم على الايام اللي دازت. دازو زوينين الحمد لله، طراو شي حوايج الحمد لله. دابا بنتي بحال قلبتيها. لا. جالسة كتقول لك- وتبان لي واحد الشجرة زوينه. جالسة كتقول لكم دازو زوينين، شوف الشجرة كي دايرة. شوف فريخ، شوف فريخ. لا والله الا جات عينيا فيهم. دازو ايام زوينين، كنا كنخرجو واخا ما كناش كنصورو. في حوايج كنا كنتسناوهم في الحياة ديالنا الحمد لله تقادو، ياك؟ هضرت حتى انت شويه. انا معاك. انا كنأيدك، انا معاك. لا ولكن هضر ماشي معايا، عرفناك معايا. هذاك الشيء اللي قلتيه هو هذاك اللي كاين. اي هضر معاهم، لا ما تخلينا ناكل. المهم كما قالت لكم دازو شي حوايج زوينين في حياتنا، تقادو شي حوايج، وفي نفس الوقت كنا كما كنقولوا كنا كنخرجوا ولكن ما كنصوروا ما والو لاسباب هذوك الاسباب. مدام هبه كانت فهمتيني ما صافي ما بقاتش باغا تصور ولا شي حاجة بحال هكا، صافي داكشي علاش ما كناش كنصوروا ولا شي حاجة بحال هكا. هذا ما كان. ها انتم دابا سمعونا، انتم تخيلوا خديت كاميرا من عندها، دازت يومين يمكن ما عاد نهار، وهي تقول لي خاصنا نرجعوا نصوروا. يومين. نهار وقيله ولا ما عرفتش يومين، اي نهار. ياك يا خويا. شوفي. وما نويتش شي حاجة خايبة. انا ماشي انا تنضحك. انا كنضحك. وراه هي كنضحك، ما نوي شي حاجة بحال هكا، ولا انت غتنوي شي حاجة بحال هكا؟ ها؟ حنا ما بيناتناش، حنا ما بيناتناش، فهمتي دابا؟ ما فهمتي. ويا هادشي اللي كاين. الفيديو غيكون غير حنا بغينا انا غادي نحطو زعما فيديو على اساس we back وفين كنا غابرين وشحال من حاجة. كنا زعما غابرين في شي بلاصة ولا شي حاجة، كنا ما كنصوروش وصافي، حيتاش ما عرفناش كيفاش حبسنا. وفي نفس الوقت بحال قلتو كانت واحد ال break، تقدر تكون ديك ال break بمحسن حاليا. So yeah هادشي اللي نقدر نقول. وخير دابا راه كتبغي دير فيها زعما راه كتاكل تتقل الماكلة، راه هي راه ما عندها باش. ناري خويا بحال انا ما كناكلش ثقيل. إيه، كنت كتقيل ولكن كنت كتهضر، دابا راه ما كتهضريش. انا انا ما جاية. لا جاية. جاية. يعني فهمتيني ملي كنخرجوا كنحاولوا داكشي علاش نبقاو فين نمشيو فين نمشيو فين نمشيو، ما كنكونوش حاطين واحد ال plan، ولكن حاليا نولوا نحطوا شي plan هاد الخرج، حيت دابا هي السلام سلام. الجمعة خرجوا، الجمعة باقا غدا، الجمعة خرجوا، يعني ما حاطين لا plan لا حتى شي حاجة، فهمت؟ واخا فهمتيني داكشي اللي كيكون صدفة كيكون زوين، ولكن بحال الا بغيتي يعني يكونوا واحد الفيديوهات فهمتيني زوينة شحال من حاجة، يعني خص تكون داير plan، هذه حاجة باينة. هذاك الشيء علاش قلت لكم الا بغيتو خليو لنا في les commentaires ولا في الانستغرام، البنات كيدخلوا عندي حتى انستغرام. الا كان مثلا زعما شي بلاصة فهمتيني نمشيو ليها، الا كانت شي idea فهمتيني نديروها شي حاجة، المهم اللي عنده شي حاجة شي فكرة ولا شي حاجة فهمتيني. مازال ان شاء الله ندير لكم فيديو على كيفاش تعرفنا انا وياه، حيتاش بزاف البنات كانوا قالوا لي وانا ما نسيتش باقا دايرها في بالي، ياك؟ هذاك الفيديو كيفاش تعرفنا ما عرفتش كيجي، حيتاش راه طويل بزاف، ماشي طويل بزاف ولكن حنا نحاولوا نختصروه، فيه بزاف بزاف فيه بزاف. نختصر ماشي نختصرو ولكن المهم نحاولوا ما نطولوش الطريق في الفيديو. هاي سالات الماكلة يلا. جاية. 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 كنتمناو فهمتيني الفيديو يكون، حنا بغينا اصلا يكون قصير. باش فهمتيني دغيا تعرفوا شنو كاين، حيت هادشي اللي جا طويل وحنايا كنهضروا بحال ما درنا والو. So كنتمناو فهمتيني يكون داكشي okay. وانا كانت عندي الفكرة ديال صافي ما غادي نحبس الفيديوهات. انا اصلا هاد الفكرة كتجيني كل، ماشي بزاف ولكن قليل، مرة مرة كنبقى نفكر، كنقول انا كيعجبني نصور ياك، ولكن ماشي قلتو داك، ماشي ديك 100%، فهمتيني؟ هداك علاش مرة مرة كتجيني ديك الفكرة ديال صافي غنحبس، ما نبقاش نصور. وبعض المرات كنقول علاش ما غاديش نصور عادي، زعما كيبقاو memories في الفيديوهات وداكشي، سيري فهمتو فهمتو. اه فاهم. صافي هذاك الشيء علاش جاتني ديك الفكرة ديك الوقيته فاش حبست كنت غنرجع، ولكن وليت كنفكر كنقول لا غنحبس، ما غاديش نبقى نصور وما كاينلاش بحال ما بقاش عاجبني نصور، واخا انا راه كيعجبني نصور. ما عرفتش الصراحة شنو وقع ليا ديك الوقيته، ولكن هو back دازت وقيته زوينه، كنا كنخرجوا كما قال لكم هو طراو شي حوايج زوينين كنا كنتسناوهم تقادو الحمد لله وصافي finally we're back. المهم هي نحطو فيديو على اساس we're back، ماشي نحطو شي فيديو اللي wow، ولكن المهم زعما كواحد motivation فهمتيني ديال انك you're back. عاوتاني واحد القضية كنبقى نقول في هذيك الوقيته حنا حطينا فيديوهات شكون غيتفرج فيهم؟ فهمتوا؟ وبالعكس دابا المشكل اللي طرات هو انه في الوقيته اللي بنادم ولا كيدخل فهمتيني كيتفرج راه صافي ما يتفرج حتى شي واحد الفيديو. الوقيته اللي بدا بنادم كيتفرج وكيطلعوا الفيديوهات يعني ولاو حنا حبسنا في هذيك الوقيته. وهذا هو الغلط اللي درنا. اللي درت. حتى دابا ماشي مشكل، حتى دابا ماشي مشكل، حنا رجعنا وغنوليو نصورو واي حاجة غادي نبقاو نبارطاجيوها معاكم. خرجنا سوا vlog سوا درنا شي challenge، شي حاجة نضحكوا بها، فهمتوا؟ اي حاجة غنصوروها لكم ان شاء الله. بالنسبة للناس اللي يلاه دابا دخلوا جداد من هذا الفيديو اللي غيشوفوه، ما تنساوش ديروا لينا subscribe وما تنساوش تدخلوا عندنا الانستغرام، كنحطوا ستوريات تما وفيديوهات وداكشي، دخلوا عندنا. انا دايرة هيبة مود وهو داير لطفي الشعبي، مرحبا بكم عندي. باش ما يجيش فيديو، هو غيجي ماشي الصراحة ما يكونش الصراحة طويل، c'est montage، ما يكونش داكشي طويل. كنا معكم في فيديو جديد ياك، كنا معكم في فيديو جديد. فيديو جديد. كنا معكم في فيديو فيديو ديال جديد جاتني في شكل. كنا معكم في فيديو جديد تسالي بيها. لا. المهم احنا مشينا، تهلاو، تنتلاقاو in another video و نشوفكم ما تنساوش الفيديو الجاي. ياك، وما تنساوش تقولوا لنا شنو ياك. شنو تبغيو فيديوهات شنو الجاية؟ تبغيو فيديو جديد. صافي وشجعونا تشجيعات باش حتى حنايا نطلقوا على الفيديوهات، فهمتوا؟ باش هكا ملي تكذب يجينا عليكم تشجعونا. لا والله الا باش حتى حنا كتجينا لا، لا، ساهله ما نصوروا، تشجعونا ما فهمتوا؟ بحال واحد تشجعونا. الوقيته كانوا البنات كيدخلوا عندي بزاف في الانستغرام، هذيك الوقيته جاني واحد الحماس ديال نصوروا، كنا واحد الوقيته كنا كنصوروا بزاف ياك صراحه. لا والله كنا كنصوروا كل مرة، كل مرة كنصور، بقى داكشي بشوية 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 صافي وحنا نحبسوا. كنتمنوا هاد المرة تكون انا لا. فرصة جميلة. انا فهمتيني كاين هضر على راسك دامو هاي هاي. انا هي انت الا بديتي داوي. الا بديتي انت راه غنبدا انا. لا لا لا، كاين، انا كاين، ما تكذبيش. راه هاد الكلمة هي باش ديما كيبقى يسكتني بها اي حاجة في والله حتى الفيديو. كاين. ها انتم وانت قالت لي غدير. غنديروا فيديو في انت غديري قالت لي وأنا غنديروا معاك. فيديو الجمعة، ها هو فيديو الجمعة. لا ما بقى. المهم هو جات الفرصة ديال باش نرجعوا صافي شي المهم. اخر ان شاء الله. يا جاي معنا. غيجي يجي معنا. داكشي كيما جا. كنا معكم عاوتاني كنا معكم. تهلاو، بسلامة عليكم. صافي هذا الشيء اللي كاين، سلامة. صافي صافي، راه قصيره، صافي. قصيره.